مع بيبرس أكاديمي هنتعلم حاجة جديدة النهاردة، يلا بينا. مهارة مهمة جدا لازم تبقى عارفها: conflict resolution. المهارة دي أكيد حصل معاك قبل كده خلاف في الشغل مع زميل أو مدير أو حتى العميل نفسه، بس السؤال هو بتتعامل إزاي لما الدنيا بتسخن؟ في واحد بيواجه، وواحد بيهرب، وواحد بيحاول يرضي الكل. تعال نشوف سوا أشهر 6 طرق لحل الخلافات في الشغل. أول طريقة عندنا وهي المواجهة، confronting. ودي face it fix it don't fight it. يعني المواجهة هنا مش خناقة، المواجهة هنا يعني نقعد ونتكلم بصراحة عشان نحل. زي مثلا مبيعات والإنتاج مختلفين عن المواصفات، بدل ما يعندوا بعض يقعدوا سوا يلاقوا بحل واضح. دي أحسن طريقة لو الوقت يسمح، بس محتاجة صبر وهدوء. تاني طريقة عندنا وهي collaborating، تعاون، وين وين. دي بقى الطريقة الراقية اللي فيها الكل بيكسب، يعني كل واحد بيسمع التاني ونطلع بحل يرضي الجميع. زي لما التسويق والإنتاج يخططوا سوا لإطلاق منتج جديد، النتيجة إيه اللي بيحصل؟ أفكار جديدة، فريق أقوى، بس محتاجة وقت ومجهود. تالت طريقة عندنا الحل الأوسط، compromising. يعني إيه الكلام ده؟ يعني كل طرف يتنازل شوية عشان الدنيا تمشي. زي المبيعات عايزة أسبوع والإنتاج عايزة أسبوعين، يتفقوا مع بعض على 10 أيام. سريعة وواقعية، بس محدش بياخد اللي هو عايزه 100%. رابع طريقة عندي وهي الانسحاب، withdraw. وهنا بنعمل بوز كونفليكت، يعني تبعد مؤقتا لما الجو يبقى مش مناسب للكلام. زي مدير شاف فريقين بيتخانقوا وقال نأجل المناقشة لبكرة. هي بتمنع الخناقات، بس لو سبتها كده المشكلة هتفضل تغلي. خامس طريقة عندنا وهي التهدئة، سموزنج. زي بيقولوا ايه، كيب ذا بيس. تهدي اللعب يعني، وتقول ماشي يا جماعة خلينا نكمل. الهدف هنا مش الفوز، الهدف هنا بنحافظ على العلاقة، تمنع التوتر. بس لو عملتها كتير الناس هتفتكرك انك دايما بتتنازل. الطريقة الثابتة الفرض او فورسنج، وهنا بقى decision time، يعني القرار لازم يتاخد دلوقتي. زي مدير في أزمة بيقول هنمشي بالخطة دي وخلاص. بتشتغل لما الوقت ضيق، بس لو استخدمتها كتير بتكسر الفريق. بص يا سيدي، مفيش طريقة صح وطريقة غلط، كل أسلوب ليه وقته. القائد بقى الذكي هو اللي بيعرف امتى يواجه وامتى يهدي وامتى ينسحب. قول لي في الكومنت انت من انهي نوع، بتواجه ولا بتمشيه؟ ما تنساش لو عجبك الفيديو دوس لايك واشتراك، واستناني في الفيديو الجاي.